وصفة النهاردة بسيطة وسريعة ومفيش أجمل من طعمها، مش هتاخد مننا مجهود نهائي. السلام عليكم ورحمة الله، أنا نعومي. لو بتشوفوني لأول مرة بتمنى تشتركوا في قناتي، في علامة اشتراك تحت الفيديو بتنزلوا عليها، بتضغطوا وبتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. بيسعدني ان انتوا تشتركوا. لو عجبكم الفيديو لايك وشير. يلا بينا نشوف الوصفة. زي ما انتوا شايفين شكل البطاطا جميل ازاي، طعم وريحة جنان. عندي بطاطا، نقدر نستخدم اي حجم احنا عايزينه على حسب العدد. انا هعمل 4 وحدات يعني متوسطة، هي مليانة شوية مش صغيرة. ده بيفرق بس في التسوية. مغسولة والفرن عندي شغال على 200 درجة. هلفها في الفويل علشان ما تنشفش. بتستوي طبعا كويس وما تنشفش مننا لانه لسه هنحط فيها حشو. هلفها كلها بنفس الطريقة. خلصتهم كلهم، هدخلهم بقى على الفرن يستووا، هياخد تقريبا حوالي ساعة. هنا طلعتهم بعد ساعة، خلاص استووا. بضغط عليها زي ما انتم شايفين استوت. وهبتدي بقى اشيلهم من الفويل واعمل لهم كده فتحات علشان نجهزهم للحشوة اللي هنعملها. هي لسه سخنة، هجهز الحشوة ونحشيهم وادخلهم تاني الفرن. نعمل فتحات كده بالسكينة ونجهز بقى الحشوة. معلقتين من الدقيق، حشوة بسيطة طعمها رائع، ما بتاخدش مجهود خالص ولا وقت. معلقتين من السكر، ده سكر بني، نص معلقة من القرفة، وزي 3 معالق كده من الزبدة طبعا لينة عشان هخلط كل دول مع بعض. زي ما انتم شايفين كده خلطتهم. مفيش سكر بني نقدر نستخدم ابيض. حطيت شوية من الزبيب، يعني تقريبا معلقتين، وشوية كده من عين الجمل، مفيش نستغنى عنه. عايزين نحط سوداني، اي حشوة احنا عايزينها، مكسرات او نستغنى عن المكسرات، مفيش مشكلة، اللي احنا بنحبه والمتوفر عندنا. بعمل كده الفتحات، بنزل بيها، بعمل فراغ شوية وبدخل الحشوة جوه البطاطا. طعمها وريحتها رهيبة، وغير طبعا القيمة الغذائية العالية للبطاطا. وفي كمان حاجة هحطها في الآخر بعد ما اخلص الحشوة دي، الولاد هيعشقوها. ادخل الحشوة كويس جواها، وعلى حسب احنا ممكن نزود السكر نقلله، الحاجات دي احنا بنتحكم فيها. وكمان كمية الحشوة بتبقى حلوة قوي، والزبيب مع الزبدة مع المكسرات، مع يعني طعم السينامون يجنن، بتبقى ريحة رهيبة. كمان مناسبة للشتاء. هنا بقى المارشميلو عشان الولاد بنحط شوية، عايزين نستغنى عنها، بس هي بتدي طعم حلو قوي كمان، وبتكون يعني سايحة بعد ما بتطلع من الفرن. من فوق كده هدخله الفرن، بيتقرمش شوية، ومن جوه بيكون سايح وجميل، بيدي طعم حلو قوي مع الحشو. دخلتها الفرن تاني تقريبا تاخد 10 ل 15 دقيقة بنفس درجة الحرارة. وهنا بعد ما طلعت، أتمنى الوصفة تعجبكم وأشوفكم الفيديو الجاي. ثانك يو.